اللي موصينا على زوج طيره وفحل متزوجات، زوج طيره وفحل متزوجات. الطيور متلكه، الطيور متلكه، يعني مشمره ريش، موسم غيار ريش. يعني بي اكو يمكن الطيرة مدري الفحل هذا اللي على اليمين. ذني توهن وصلتني. شفت الموضوع مالتهن، فلازم نشرحه للمتابع وللمشتري. الطيور قدامك، شوف ذيولتها مشمره وطالع جديد، وجناحه هذا اللي على ايدك اليمنى، هاي الطيرة اعتقد، اي هاي الطيرة، هاي الطيرة هاي يعني وضعيتها مال جناحات متلكه زايد، يعني مشلعه هواية، حتى بيها كم ريشه مكسرة. سعرهن 100,000 ذني، سعرهن 100,000. الافتهن الافت يعني 75% احسن، على مود لا اتفاشل ويا المشتري. ابيع اليف قفص، ابيع اليف قفص، طيره وفحل متزوجات، طيره وفحل متزوجات، عمرهن تقريبا من سنة ونص الى سنتين. تعال هاي الطيرة والفحل جوا. الفحل شوية التلك مالته احسن من النثيه، النثيه شوية مشلعه هواية، والفحل ذيله باقي يدرج، هذا ذيله، هاي الطيرة وهذا الفحل، شوف ذيله شلون يدرج. هذا ذيله قاعد يدرج. سعرهن 100,000. اللي موصينا على بلابل زوج طيره وفحل هذني خويا، حار ومقسب ورخيص، سعرهن 100,000. وخليك بالمقطع على مود تشوف التلك مال النثيه حتى لا يصير سوء تفاهم. هاي وضعية الطيرة، هاي وضعية الطيرة، بيها نسل وبيها مكسر. هاي جنحانها، طيرة ألافتها حلوة، يعني ألف من الفحل. يعني هاي الطيرة الفحل يعني زين مطيارة، يعني جنحانه زينة مو مثل النثية. هاي الطيرة وهذا الفحل، سعرهن 100,000، سعرهن 100,000.